غير شيئا من صفاته فللعلماء في هذه الحالة تفصيل، فيقولون الماء إذا خالطه طاهر فينقسم إلى ضربين كبيرين. الضرب الأول ما لا تحصل به الطهارة إلى خلاف أو رواية واحدة ولا تجوز به الطهارة. إذا خالطه طاهر فله ضربان وله حالتان. الحالة الأولى ألا تجوز به الطهارة مطلقا أو رواية واحدة أو قولا واحدا، وهذا الضرب نوعان. النوع الأول ما خالطه طاهر فغير اسمه، يعني غير اسم الماء، وبدل أن يسمى ماء صار اسمه باسم هذا الطاهر الذي خالطه، أو غلب على أجزائه، يعني تحول من جنس الماء إلى جنس آخر. مثلا لو أن الماء وقع فيه شيء من الأصباغ، يعني صدر الحبر مثلا، أو شيء من العصائر، أو شيء من الأشياء السائلة، فغيرته وحولته إلى سائل آخر ولم يعد ينطبق عليه اسم الماء، وهي مسألة المصنف التي قال فيها وإن طبخ بالماء ما ليس بطهور أو خالطه فغلب على اسمه، بمعنى أنه غلب على أجزائه وغلب على اسمه ولم يعد يسمى ماء، وإنما صار اسمه إما مثلا حبر، أو صار اسمه لبن أو خل أو مرق أو نحو ذلك من المائعات الطاهرات. هذا النوع الأول. النوع الثاني ما طبخ فيه طاهر، يعني أن المكلف تصرف بهذا الماء فطبخ فيه شيئا من الطاهرات، إما من البقول أو من الفواكه أو شيئا من ذلك. ففي هذه الصورة، وهي مسألة المصنف التي قال فيها وإن طبخ في الماء ما ليس بطهور، فهنا إذا طبخ فيه هذا الشيء فإنه لا يجوز به التطهر رواية واحدة، لأنه يتحول، أو الطبخ يعني يتميز بسرعة الإذابة، يعني الأشياء التي توضع فيه وبطبخه تتحول أو تذوب فيه هذه الأشياء بسهولة، وبالتالي يعني تؤثر في تركيب الماء ولا يجوز التطهر به. فهذان النوعان حكى بعض العلماء الإجماع على أنه لا يجوز التطهر بها، وذكر بعض الشافعية يعني خلاف في بعض الصور، يعني لا نريد أن ندخل في كثير من التفريعات. الضرب الثاني ما خالطه طاهر ووقع الخلاف في الطهارة به، وهو 4 أنواع. إذن هذا الضرب الثاني إذا خالط الماء شيء طاهر ثم وقع الخلاف بين الفقهاء هل يجوز التطهر به أو لا يجوز، وهو على 4 أنواع. النوع الأول إذا خالطه شيء من الطاهرات التي يمكن التحرز عنها، يعني يمكن المكلف أن يحمي الماء أو أن يجنب الماء، مثل هذه الأشياء التي قد تقع فيه، كالأشياء الطاهرة التي قد تقع فيه الفواكه أو الزعفران أو الورد أو الحبر أو صدى الحديد مثلا، أو بعض المطهرات الموجودة الآن التي قد تقع في الماء. فهذه الصورة لا تغير الماء بالكلية. إذا هنا الماء لم تتغير أجزاؤه بالكلية وبقي فيه اسم الماء. هناك في الضرب الأول تغيرت صورته بالكلية وانتفت عنه صفة الماء، فبدل أن يكون ماء صار لبنا أو مرقا أو نحو ذلك. هنا خالطه شيء من الطاهرات لكنها لم تغيره ولم تغلب على أجزائه، فبقي فيه اسم الماء. فنقول مثلا ماء الورد يعني بقي فيه شيء من صفة الماء، أو وقع فيه شيء من اللبن مثلا لكن بقي الشيء الأعظم منه الماء. خالطه شيء من صدى الحديد مثلا، مثل المياه التي توضع في القرابين أو نحوها، فيخالطها شيء من الصدى، فيبقى فيه شيء أو الغالب عليه تركيب الماء لكنه فيه شيء من الطاهر. في هذه الصورة وقع الخلاف بين العلماء هل يجوز التطهر بهذا الماء، وهو الذي يسميه العلماء الماء المضاف. لأن عندنا نوعان: الماء المطلق وهو الذي تحدثنا عنه في المحاضرة الماضية أنه الذي لا يتطرق إليه شيء من التغير ويبقى على اسمه ماء. أما الماء المضاف فهو الذي أضيف إلى شيء وقع فيه، فيقال ماء الورد، ماء الخل، ماء الحبر، ماء كذا، فهذا هو ما يسمى بالماء المضاف. وهنا وقع الخلاف بين الفقهاء في حكم التطهر
يسلب الطهورية. وجه هذا القول يقولون لأن الماء تغير بشيء غير طهور وهو الطاهر، ولا يمكن التحرز به، وزال عنه اسم الماء المطلق الذي اشترطناه في التطهير، وأن يكون الماء طهورا، لأن يعني كما تقدم معنا أن الطهور هو الذي تحصل به الطهارة، وأما الطاهر فهو الذي يقع فيه الخلاف هنا، هل تحصل به الطهارة أو لا تحصل. فهنا يقولون أصبح الماء مضافا وانتفت عنه صفة الماء المطلق، فلا تحصل به الطهارة ولا تجوز به الطهارة. القول الثاني وهو قول الحنفية ورواية عن الإمام أحمد أنه تجوز الطهارة بهذا الماء، بهذا الماء المضاف. فإذا كان ماء ورد أو ماء خل أو ماء كذا أو ماء يعني تغير بلون الصدى أو نحو ذلك فيجوز التطهر به. واستدلوا بالعمومات أنه لم ينتفع عنه اسم الماء، كما في قوله تعالى فلم تجدوا ماء، فمن كان عنده شيء من هذه المياه فإننا لا نستطيع أن نقول ليس عنده ماء، لأن لا زال اسم الماء موجود. هذا هو ما استدلوا به. واستدلوا أيضا بأن النبي عليه الصلاة والسلام وأصحابه وزوجاته كانوا يسافرون وكانوا يحملون معهم المياه في أسقية الأدم، وكانت يعني تخلط أو تدبر بماء أو بالقرض وغيرها من المطهرات، فتؤثر في الماء، وأحيانا يتغير لون الماء أو طعمه بشيء من تلك الطاهرات. فلم ينقل أن النبي عليه الصلاة والسلام منع التطهر به. وأيضا كما في سنن أبي داود وغيره أن النبي صلى الله عليه وسلم اغتسل مع بعض نسائه من قصعة فيها أثر العجين ونحو ذلك من الأدلة التي تدل على أن الماء قد يتغير وقد يحصل له نوع من التغير، ومع ذلك لم يمنع النبي عليه الصلاة والسلام من استعماله، كما بحديث الذي وقصته راحلته وأمرهم أن يغسلوه بماء وسدر، وكما في حديث غسل ابنته زينب عند وفاتها فأمر المغسلات أن يغسلنها بماء وسدر وأن يجعلن فيه كافورا. فقالوا كل هذه الأدلة تدل على أن الماء قد يقع فيه شيء من الطاهرات ولا تخرجه أو لا تمنع التطهر به. إذن هذا هو النوع الأول، أن يخالط النوع الأول من الضرب الثاني أن يخالطه طاهر يمكن التحرز منه فيغير شيئا من صفاته لكنه لا يغلب على صفاته كلها. هذا النوع الأول. النوع الثاني أن يخالطه شيء لا يمكن التحرز منه، أن يخالطه شيء من الطاهرات لا يمكن التحرز منها، ويمثلون لذلك بالأشياء التي قد تقع في الماء من الطحالب أو تنبت فيه، أو ما يلقي به المطر، أو ما تلقي به الأشجار، أو ما تلقي به الريح في المياه فتكدره أو تغير شيئا من صفاته. فيقولون هذه الأشياء مما يشق الاحتراز عنها، وليس للمكلف يد في أن يمنع عنها الماء. فكثير منا يضع في الأحواش أو في على الأسطح أو نحوها يضع الماء ثم يكون عرضة لما تلقي فيه الريح أو ما يلقي فيه المطر أو ما يتساقط فيه من الأشياء التي حوله، فهنا يشق الاحتراز عنها. لكن هنا ذكر الفقهاء شرطا وهو ألا يتدخل المكلف بشيء في هذه الصورة. فإن وضع المكلف شيء من هذه الأشياء، إما أنبت فيه شيئا أو وضع فيه شيئا من هذه الأشياء التي قلنا أنه يشق التحرز عنها، فحينئذ ينتقل إلى الصورة أو إلى النوع الأول ويصبح مما يشق مما يمكن التحرز منه ويجري فيه الخلاف كما في الصورة الأولى. إذن هذا هو النوع الثاني، والعلماء على التوضؤ أو على أن هذا الماء يجوز به التطهر قولا واحدا. النوع الثالث أن يخالطه ما يوافق الماء في صفتين، أن يخالطه ما يوافق الماء في صفتين، يعني يخالطه شيء طاهر لكن هذا الشيء يوافق الماء في شيء من صفاته أو في صفة الطهورية أو صفة الطهارة. فالماء خلق طهورا كما هو معروف، فإذا خالطه شيء يتصف بهذه الصفة فإنه يجوز التطهر به ولا يؤثر فيه. ومثلوا لذلك بالتراب، قالوا إذا خالطه تراب فإن هذا التراب حكم عليه بالشرع بأنه طهور وأنه مطهر، كما في مسائل التيمم كما سوف يأتي معنا. فقالوا هذا الذي
خالط الماء من التراب لا يؤثر في طهوريته ولا يسلب طهوريته. وأيضا مثاله ما لو ألقي فيه شيء من الملح المأخوذ من الماء كالملح الذي يؤخذ من مياه البحر أو من السباق أو غيرها، فإن هذا الملح له صفات الماء لأنه أصله مأخوذ من الماء. قالوا فهذه الصورة لا خلاف في أن الماء لا يسلب الطهورية بها. لكن أيضا لاحظوا ملحظ مهم، وهو ألا يغلب هذا التراب أو هذا الملح على الماء بحيث لا يمكن أن يجري على الأعضاء، بحيث يعني يصبح ثقيلا أو يصبح شيئا من الخل أو شيئا من الطين لا يمكن به أو لا يمكن أن يجري على الأعضاء، ففي هذه الحالة ينتقل من كونه ماء إلى كونه طين ولا يمكن التظاهر به على صفة الماء. إذن هذا هو النوع الثالث من الضرب الثاني. النوع الرابع قالوا أن يخالطه شيء من غير ممازجة، أن يخالطه شيء طاهر من غير أن يمتزج به، من غير أن يمتزج به، وهذا يسمونه تغير المجاورة. تغير المجاورة لأن التغير في الماء إما أن يكون عن مخالطة وممازجة وإما أن يكون عن مجاورة. فهنا الأشياء التي تقع في الماء، الأشياء الصلبة التي لا يمكن أن تذوب فيه يعني الكافور أو اللي يمثلون لها الفقهاء بالأعواد أو بالكافور أو بالعنبر من الأشياء التي قد تغير رائحة الماء أو نحو ذلك لكنها لا تذوب فيه، قالوا فهذه الأشياء فيها خلاف بين الفقهاء، هل يجوز التطهر بالماء إذا خالطته ولم تذوب فيه ولكنها تسلبه يعني شيئا من الصفات تؤثر في رائحته أو في لونه أو نحو ذلك لكنها ظاهرة. فمذهب الحنفية والحنابلة وبعض المالكية والأظهر عند الشافعية أن هذا التغير من جهة المجاورة، والعلماء يتجاوزون في التغير من جهة المجاورة ما لا يتجاوزون في التغير من جهة المخالطة. فهؤلاء الفقهاء المالكية أو الحنفية والحنابلة وبعض المالكية والقول الأظهر عند الشافعية أنه يجوز التطهر به، شبهوا ذلك بما لو كان بجوار الماء شيئا له رائحة فانتقلت رائحته إلى الماء فلم تسلبه طهوريته من الطاهرات. والقول الثاني وهو المعتمد عند المالكية والقول الأظهر أو المقابل للقول الأول عند الشافعية أنه طاهر غير مطهر، يعني أن هذه الأشياء تسلب الماء طهوريته ولا يجوز التطهر به. إذن هذه هي الأنواع الأربعة في الضرب الثاني الذي وقع فيه الخلاف في جواز التطهر به. فالمصنف رحمه الله كلامه في النوع الأول الذي لا يجوز التطهر به وهو ما خالطه فغلب على اسمه أو سلب أو طبخ فيه شيء طاهر. هذا هو كلام المصنف في هذه المسألة. ثم قال المصنف أو استعمل في رفع حدث، أو استعمل في رفع حدث. هذه المسألة تعرف عند الفقهاء رحمهم الله بمسألة الماء المستعمل. الماء المستعمل، والماء كما تعلمون له ثلاث حالات. الحالة الأولى إما أن يستعمل في رفع حدث سواء كان هذا الحدث أصغر أو أكبر، وسواء كان هذا الحدث الأكبر من جنابة أو حيض أو نفاس أو نحو ذلك، وإما أن يستعمل في طهارة مستحبة. القول الأول أو الحالة الأولى أن يستعمل في طهارة حدث سواء كان حدثا أصغر أو أكبر، والصورة الثانية أن يستعمل في طهارة مستحبة غير واجبة، ومثل بذلك بتجديد الوضوء على القول بجوازه، ومثل بذلك بالغسلة الثانية والثالثة في الوضوء، ومثل بذلك بالغسل للجمعة على القول باستحبابه، وغسل العيدين ونحو ذلك من الأغسال أو الطهارات المستحبة. إذن هذا هو النوع أو الحالة الثانية. الحالة الثانية أن يستعمل الماء في شيء مأمور أو مأذون أو مأمور به شرعا لكنه ليس بحدث، يعني ليس رفعا لحدث، وإنما هو شيء مأمور به شرعا لكنه ليس بحدث. ومثل لذلك بغسل اليدين أو غسل القائم من النوم يديه قبل أن يدخلها في الإناء، فعلى القول طبعا بوجوب ذلك، أما على القول بأن ذلك
يجب عليه أن يغسل يديه قبل أن يدخلها في الإناء، فلو فرضنا أنه أدخلها في الإناء قبل أن يغسلها فهنا يصبح الماء مستعملا في هذه الصورة. الصورة الثالثة والرابعة أن يستعمل في غير عبادة، يعني يستعمل في شيء من العادات كالتبرد والتنظف أو نحو ذلك من الأشياء التي ليس لها علاقة بالأمور الشرعية. إذن هذه الصور الأربع لاستعمال الماء إما أن يستعمل بحدث، وإما أن يستعمل في طهارة مستحبة، وإما أن يستعمل في شيء تعبدي لكنه ليس بحدث، وإما أن يستعمل في شيء ليس له علاقة بالعبادة أو بالأمور المشروعة. والمصنف مسألته تتعلق بالحالة الأولى، وهي ما إذا استعمله المكلف في رفع حدث. ما الحكم في هذه الحالة؟ لو أن المصنف أو المكلف فتح مثلا الصنبور، وكانت مثلا الغسالة مثلا مسدودة، أو كان تحت الصنبور تحته إناء، أو مثلا لو ملأ البانيو مثلا ثم اغتسل فيه، أو كان عنده مسبح مثلا فسبح فيه أو نحو ذلك، يعني انغمس فيه بنية رفع الجنابة. هذه الصور هل إذا استخدمها المكلف وجاء بعده شخص آخر يريد أن يتوضأ بهذا الماء أو يغتسل منه، هل نقول لا يجوز لك التطهر به لأنه قد استعمل في رفع حدث وهذا الاستعمال قد سلبه الطهورية؟ هذه هي مسألة المصنف، وهي مسألة محل خلاف بين العلماء ولهم فيها ثلاثة أقوال. القول الأول أن رفع الحدث يسلب الطهورية، أن رفع الحدث يسلب الطهورية، بمعنى أنه يصبح ايش؟ يصبح طاهر. ونحن قد تكلمنا وذكرنا أن الطاهر لا يرفع الحدث عند بعض العلماء، فيقولون يسلبه الطهورية فلا يزيله أو فلا يرتفع به حدث ولا يزول به الحدث، وهو المشهور عن أبي حنيفة ورواية عن الإمام مالك، وهو أحد قولي الشافعي، وهو الرواية المشهورة في المذهب أن الماء المستعمل لا يجوز التطهر به لأنه قد سلب الطهورية. هذا هو القول الأول. القول الثاني أنه لا يسلب الطهورية، ويجوز لمن جاء بعد هذا الشخص أن يغتسل بالماء وأن يتوضأ به، ويبقى هذا الماء طهورا يجوز التطهر به ورفع الحدث به. وهذا القول قول الظاهرية ورواية عن الإمام مالك، وهو القول الثاني للإمام الشافعي ورواية عن الإمام أحمد رحمه الله. والقول الثالث أنه نجس، وهذا القول نسب إلى الإمام أبي يوسف من الحنفية، وروي عن الإمام أبي حنيفة رحمه الله الجميع. هذه هي الأقوال الثلاثة في المسألة. القول الأول وهو قول من ذكرنا أنه يسلب الطهورية، واستدل أصحاب هذا القول بحديث أبي هريرة في الصحيحين أنه عليه الصلاة والسلام قال: لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنوب، لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنوب. قالوا فالنهي هنا دل على أن اغتسال الجنوب في الماء على أنه مؤثر، وهذا التأثير يعني لا معنى له إلا أنه يسلبه الطهورية. فلو كان النهي لا يدل على هذا لكان النهي يعني ليس له فائدة. قالوا فلما نهى النبي عليه الصلاة والسلام عن الاغتسال في الماء الدائم دل على أن هذا الاغتسال يؤدي إلى سلب الطهورية من هذا الماء المستعمل. وقالوا أيضا من باب النظر العقلي، قالوا لأنه أزيل به مانع من الصلاة وهو الحدث، فلا يأتي شخص آخر ويزيل به المانع من الصلاة بشكل أو بوجه آخر، وإنما يزول المانع من الصلاة بوجه واحد. وقالوا أيضا كالمستعمل في إزالة النجاسة، فإن ما استعمل في إزالة النجاسة تسلب طهوريته، فكذلك ما استعمل في رفع الحدث. هذه أدلة القول الأول. القول الثاني القائلين بأن الماء المستعمل لا يسلب الطهورية وأنه يعني يبقى على طهوريته، استدلوا بحديث أو بعدة أحاديث، منها حديث أبي جحيفة في الصحيحين أنه قال: رأيت بلالا أخذ وضوء النبي صلى الله عليه وسلم، ورأيت الناس يبتدرون ذاك الوضوء فيتمسحون به، فمن أصاب منه شيئا تمسح به، ومن لم يصب منه شيئا أخذ من بدن يد صاحبه وتمسح به. وحديث أيضا
أبي هريرة في الصحيحين أنه قال: أخذ النبي عليه الصلاة والسلام بيدي فمشيت معه، فلما قعد سللت فأتيت الرحلة فاغتسلت، فلما جئت قال: أين كنت يا أبا هريرة؟ فقلت له: كنت جنبا وكرهت أن أجالسك وأنا جنب. فقال عليه الصلاة والسلام: سبحان الله يا أبا هر، إن المؤمن لا ينجس، فمن المؤمن الذي يستعمل هذا الماء هو طاهر، وبالتالي لا تؤثر طهارته أو لا يؤثر تطهره بهذا الماء في استعمال أو في سلبه الطهورية. وأيضا قالوا أن النبي عليه الصلاة والسلام كما في غير حديث كان يتوضأ هو وزوجاته من الأتوار والأقداح، يتوضأون معا ويغتسلون معا منها، وهذا في الغالب لا يسلم من أن يكون بعضهم يتوضأ بالماء المستعمل من بعض، وهذا دليل على أنه لا استعمال الماء لا يؤثر. وأيضا حديث السنن صححه الألباني عن ابن عباس أن النبي عليه الصلاة والسلام اغتسلت بعض زوجاته في إناء، فجاء النبي عليه الصلاة والسلام يريد أن يغتسل منه أو أن يتوضأ منه، فقالت: إني قد اغتسلت منه يا رسول الله. فقال عليه الصلاة والسلام: إن الماء لا يجنب، إن الماء لا يجنب. فهذه كلها نصوص تدل على أن استعمال المسلم للماء لا يؤثر فيه ولا يسلب شيئا من خصائصه ولا شيئا من ظهوريته. وأيضا قاسوه على الثوب، قالوا: مثلما أن هذا الثوب الذي تصلي فيه الصلاة لا يؤثر ولا يمنع أن تصلي فيه صلاة أخرى، فهو كذلك الماء يجوز أن تتطهر به طهارة أخرى، أو يجوز لغيرك أن يتطهر به. القول الثالث الذين يقولون بنجاسة الماء يستدلون بحديث: لا يقولن أحدكم في الماء الدائم ثم ولا يغتسل فيه من الجنابة، لا يقولن أحدكم في الماء الدائم ولا يغتسل فيه من الجنابة. قالوا: فهنا النبي عليه الصلاة والسلام قارن بين البول في الماء وبين الاغتسال فيه من الجنابة، وهذه ما يسمى عند الأصوليين بدلالة الاقتران، بدلالة الاقتران. قالوا: فلما قارن النبي عليه الصلاة والسلام بين النهي عن البول في الماء والنهي عن الاغتسال من الجنابة به، دل على أن الاغتسال من الجنابة يفضي إلى نجاسته مثلما أن البول فيه يفضي إلى نجاسته. والرد عليه كما هو معروف أن هذه الدلالة وهي دلالة الاقتران محل النظر عند العلماء، وهي دلالة ضعيفة لا تقوم بها الحجة. إذن هذا هو النوع أو الحالة الأولى من الماء المستعمل، وهو ما استعمل في رفع حدث، وهذه هي الأقوال فيه. الحالة الثانية مستعمل في طهارة مستحبة كالأمثلة التي ذكرنا، وهذا الماء الذي استعمل في هذه الطهارة المستحبة فيها وجهان للعلماء. الوجه الأول أنه لا يسلب الطهورية وأنه باق على طهوريته، وهي أظهر الروايتين في المذهب. والوجه الثاني أنه يسلب الطهورية بهذه الطهارة المستحبة، وهي رواية أيضا في المذهب. النوع الثالث من الماء المستعمل ما استعمل في شيء مأمور به شرعا لكنه ليس لرفع حدث، كما مثلنا بمن يغسل يديه عند قيامه من النوم ويدخلها في الماء قبل أن يغسلها، فإذا أدخلها في الماء فهل هنا نحكم بأن الماء المستعمل تسلب طهوريته؟ ثلاثة أوجه للعلماء في هذه المسألة. الوجه الأول أنه يسلب الطهورية، وهي رواية معتمدة في المذهب. طبعا الحنابلة يشددون في هذه المسألة كثيرا، ويحكمون أو يوجبون على القادم من النوم أن يغسل يديه قبل أن يدخلها في الماء، وبالتالي هذه الرواية مترتبة على هذا القول، فيقولون: من أدخل يديه قبل غسلهما في الماء حكمنا بأنه مستعمل تسلب طهوريته، وهي الرواية المعتمدة في المذهب. واستدلوا بحديث الصحيحين: إذا استيقظ أحدكم من نومه فليغسل يديه ثلاثا قبل أن يدخلهما في الإناء، فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. الوجه الثاني أنه باق على طهوريته. قالوا: لأن غسل اليدين ليس غسل من حدث، وإنما هو من باب التنظف ومن باب إزالة الأشياء التي قد تعلق باليد، وهي رواية في المذهب مختارها شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله أنه لا يسلب الطهورية بهذا الاستخدام.
الوجه الثالث أنه ينجس، وهي أيضا رواية في المذهب وعدها العلماء من مفردات المذهب كما هو معروف. قال أو استعمل في رفع حدث سلب ظهوريته. وهنا تلاحظ أن المصنف رحمه الله ألحق هذه الصورة بما لو خالطه طاهر فغلب على اسمه أو غير أجزاءه بالكلية. فهنا لما استعمل الماء المكلف تغير اسمه، بدل ما يسمى الماء صار ماء مستعملا، فألحقه المصنف هنا بهذه الصورة التي قال وإن طبخ في الماء ما ليس بطهور أو خالطه فغلب على اسمه. فهنا كأن المكلف لما استعمل الماء غلب استعماله على اسمه. طيب ننتقل للمسألة بعدها. يقول المصنف: وإذا شك في طهارة الماء أو غيره ونجاسته بني على اليقين. بنى على اليقين. وإن خفي موضع النجاسة من الثوب أو غيره غسل ما يتيقن به غسلها. طيب هنا يقول وإذا شك في طهارة الماء أو غيره أو نجاسته بنى على اليقين. هنا المصنف فيما سبق بين حكم الماء، يعني فصل أحكام الماء، ثم هنا شرع في بيان المسائل التي قد يتطرق فيها الشك إلى الماء، هل هو طاهر أو هو نجس، ويحتار المكلف في هذا الماء هل هو طاهر أو نجس أو نحو ذلك. ومن هنا بدأ المصنف يعني يفصل في هذه المسائل، مسائل الشكوك. طبعا لم يقتصر المصنف كما تلاحظون، لم يقتصر على الماء، وإنما أدرج بعض المسائل التي ليس لها علاقة بالماء، وهذا من باب الاستطراد أو إلحاق النظير بنظيره، لأنه سوف يتكلم عن مسألة إزالة النجاسة أو نحوها في غير الماء في باب إزالة النجاسة كما سوف يأتي معنا. مسألة الشك ينبغي أن نعلم أيها الإخوة أن درجات العلم في الشريعة أو درجات العلم بشكل عام تتنوع إلى أربع درجات. الدرجة الأولى درجة القطع أو درجة اليقين، فيعلم الشخص علم يقين بمسألة من المسائل أو بحكم من الأحكام بنسبة 100% مثلا، هذه درجة الشك، يعني على التقدير المعاصر مثلا نقول 100% أنه طاهر أو أنه نجس أو أنه طهور أو نحو ذلك. فهنا درجة العلم الأولى وهي أعلى الدرجات درجة اليقين. الدرجة الثانية درجة غلبة الظن. وغلبة الظن تكون في حالة ما لو استوت الاحتمالات، فعندي احتمالان كلهما متساويان، ولتكن مثلا 50% أو 50%، والمكلف محتار بين هاتين النسبتين، وعنده غلبة الظن في أحد الاحتمالات، وغلبة الظن في الغالب 50% فما فوق إلى فوق 90%، وهذه غلبة الظن. وتسمى الظن الراجح أو الظن الغالب، أو تسمى الراجح أو تسمى الظن عموما، كلها أسماء لهذا النوع. وهذا النوع أيها الإخوة هو من الأشياء التي اعتمدتها الشريعة واعتبرتها في تشريع الأحكام وفي سن الأحكام، والشريعة تنيط الأحكام بغلبة الظن وباليقين. اليقين وهو أعلى المراتب هذا مطلوب، لكنه يتعذر في كثير من الأحكام وفي كثير من الأحيان، فلذلك وفيه يعني مشقة على الناس، والشريعة وردت بما يصلح حال الناس ولا يشق عليهم، ولذلك تعبدت الناس بغلبة ظنهم ولم تكلفهم من أمرهم شططا بأن يكون البناء على اليقين وحده، وجاءت الشريعة ببناء الأحكام على غلبة الظن. الحالة الثالثة والمرتبة الثالثة مرتبة الشك، وهي استواء الاحتمالين كما قلنا، ليس هناك ترجيح لاحتمال على آخر. الاحتمال الأول مثلا 50% عندك وعندك الاحتمال الثاني 50% مثلا، ولا تستطيع الترجيح بينها، فهذه درجة الشك. الدرجة الرابعة درجة الوهم، وهي ما لو كان يعني الاحتمال ضعيفا، يعني الاحتمال أقل مثلا من 50% إلى نسبة 1%،
يكون هذا الاحتمال يسمى بالوهم أو الاحتمال الضعيف أو الظن الضعيف. وهاتان الحالتان وهي الشك والوهم مطرحة في الشريعة ولا تلتفت لها الشريعة وتحكم ببطلانها، ووردت النصوص الكثيرة باطراح مثل هذه المسائل التي تؤدي إلى الوسوسة على المكلف وتؤدي إلى اختلال كثير من الأحكام. ومن أجمل الأشياء التي تكلم بها الإمام ابن العز بن عبد السلام رحمه الله لمن أراد الاستزادة حول نظرة الشريعة حول هذه الظنون الفاسدة وكيف أنها تضطربها وتبني على غلبة الظن أو على اليقين وتطرح الشك. فهنا المكلف قال المصنف: وإذا شك في طهارة الماء أو شك في طهارة غيره أو نجاسته بنى على اليقين، يعني استوى عنده الاحتمالات، لم يستطع أن يحكم هل هذا الماء نجس أو طاهر. عنده إناء مثلا يعني مثلا موجود في دورة المياه رحمه الله ويعلم أنه وقع فيه نجاسة في يوم من الأيام، ثم جاء بعد ذلك وشك هل غيرت هذا الماء أو هل غسلت هذا الإناء. هو متأكد أنه وقع فيه نجاسة لكنه عنده شك في تطهير هذا الماء، فهل هنا يأخذ بأنه طهره أو أن الماء نجس؟ فهنا قال المصنف يبني على اليقين فيطرح الشك، والشك هنا شك بالطهارة ويبني على اليقين وأنه نجس فيترك التطهر بهذا الماء. الصورة الأخرى لو أنه مثلا فتح المزبوز مثلا وعبى هذا الإناء لكن دخله شك من طفل مثلا دخل تبول رحمه الله في الحمام أو نحو ذلك، فشك هل وقع في هذا الماء شيء نجس أو لا، فهنا نقول هو متيقن من طهارته أنه فتحه من الصندوق والشك في وقوع النجاسة، فهنا نقول تطرح الشك وتبني على اليقين أنه طاهر. إذن هذا هو حكم هذه المسألة، أن العبرة إنما هي باليقين والبناء على اليقين. وهذه من أعظم المسائل أو القواعد في الشريعة الإسلامية، وهي القاعدة المشهورة من القواعد الخمس الكبرى، قاعدة اليقين لا يزول بالشك، وهي من المسائل أو القواعد التي تتفرع عليها كثير من المسائل في جميع أبواب الفقه، بل إن بعض العلماء عد فيها ما يقارب 100 دليل كأصل لهذه القاعدة. والأصل في ذلك قوله صلى الله عليه وسلم في حديث عبد الله بن زيد في الصحيحين أنه شكى إليه الرجل يجد الشيء في الصلاة فقال عليه الصلاة والسلام لا ينفتل أو لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. وفي الحديث الآخر في حديث أبي سعيد الخدري عند مسلم إذا شك أحدكم هل صلى 3 أو 4 فليطرح الشك وليبني على ما استيقن، وغير ذلك من الأدلة التي تدل على البناء على اليقين. نعم. وإن خفي وإن خفي موضع النجاسة من الثوب أو غيره غسل ما يتيقن به غسلها. إذن هنا انتقل المصنف إلى النجاسة في غير الماء، النجاسة في غير الماء كالثوب أو السجادة أو محل الصلاة أو البدن أو الأشياء التي يمكن أن تتعرض للنجاسة. فهنا المكلف وقعت نجاسة على جزء إما من ثوبه أو بدنه أو مكان صلاته، واحتار في مكان النجاسة بالتحديد. فمثلا هو يعرف أن النجاسة وقعت في أحد أكمام الثوب مثلا، أو ويعرف أنها وقعت في أسفل الثوب لأنه مر على محل نجس، فيعرف أنها وقعت لكن لا يدري المكان بالتحديد. فماذا يصنع؟ قال غسل ما تيقن به غسلها، فيغسل الكمين معا وبذلك يتيقن أنه غسل هذه النجاسة، أو يغسل الثوب بنصفه فما تحت فيتيقن أنه غسل موضع النجاسة. أيضا السجادة شك في مكان وقوع النجاسة بالتحديد، وهذا في الغالب يقع في الأشياء الملونة التي لا يمكن تمييز مكان النجاسة فيها، فيلتبس على المكلف ويعرف أن الطهارة أو عفوا النجاسة وقعت في هذه الزاوية من السجادة أو موضع المصلى، فنقول اغسل
به مكان معين هذا أمر آخر، لكن المسألة في مسألة الشك، وهو ما لو استوى عنده الاحتمالات ولم يستطع أن يحدد مكانا من الأمكنة. وإن اشتبه ماء طاهر بنجس ولم يجد غيرهما تيمم وتركهما. إذن هذه مسألة أخرى. المسألة الأولى اشتبه عليه محل النجاسة، وهنا اشتبه ماء طاهر بنجس ولم يجد غيرهما، يعني عنده مثلا إناءين أو إناءان أحدهما يعرف أنه وقعت فيه نجاسة والإناء الآخر يعرف أنه طاهر، ومحتار بين هذين الإناءين ولم يستطع أن يحدد أي الإناءين هو الطاهر. فهنا يقول الفقهاء، وهي مسألة يعني محل خلاف بين العلماء. طبعا هذه المسألة لا تنقدح إلا عند الذين يقولون بالتحديد بالقلتين، لأنه الذين لا يقولون بالتحديد بالقلتين يقولون نستطيع أن نميز بالإيش؟ بالتغير. أما هنا ففي هذه المسألة تتصور هذه المسألة فيما لو لم يتغير الماء ولم يستطيع أن يحكم في ما دون القلتين هل تغير به الماء ولم يتغير. فهنا اشتبه ماء طاهر بنجس، وهنا في بعض النسخ قال طاهر، والصواب أنها إيش؟ طهور، أنها طهور، لأن الطاهر مذهب المصنف أن الطاهر لا يجوز التطهر به. فالمسألة الصواب فيها أن اشتبه ماء طهور بنجس، فهذه الصورة هي التي فيها الخلاف. فجمهور العلماء يقولون يتيمم ويترك هذين الإناءين، وهو ما جرى عليه المصنف هنا، قال يتيمم أو تيمم وتركهما. واختار هذه الرواية شيخ الإسلام رحمه الله، وهو الصحيح في المذهب، وهذا قول جمهور العلماء أنه يتيمم ويتركهما. طبعا هم يقولون لو قلنا للمكلف أن يختار واحد من الإناءين فسيقع في خيارات صعبة، فلو قلنا له اختر مثلا أحد الإناءين فقد اختار النجس، ولو قلنا له توضأ من هذا ثم صل، ثم توضأ من هذا مثلا وصل، فلو فرضنا أنه في المرة الأولى توضأ بالنجس، واضح يا إخوان؟ لو توضأ في المرة الأولى بالنجس ثم صلى لكان قد صلى بماء أو تطهر بماء النجس، ولو صلى في المرة الثانية وتطهر بالماء الطهور لكان تطهره بالماء الطهور في المرة الثانية إزالة النجاسة التي حصلت في المرة الأولى. ولو كان العكس، لو تطهر بالماء النجس في الماء الطهور في البداية وقلنا بأنه صحت صلاته، ثم تطهر بعد ذلك بالماء النجس ثم صلى، لبقيت النجاسة على ايش؟ على بدنه، وبالتالي يأتي في الصلوات الأخرى فيقع فيه إشكال أنه هل يتوضأ يبقى ماؤه ورفعه للحدث، يقع فيه إشكال أن الماء يكون مزيلا للنجاسة وليس رافعا للحدث. فقال الجمهور نطرح كل هذه الإشكالات ونعدل بالمكلف إلى الطهور الآخر وهو التيمم. القول الثاني وهو قول بعض العلماء أنه يتحرى أحد الإناءين، فإذا أمكنه التحري فإنه يعني يأخذ بهما ولا يعدل إلى التيمم. وفي المذهب أيضا رواية ثالثة أنه يتحرى بحالة واحدة، وهي إنما كانت الآنية كثيرة، يعني كانت الآنية متعددة، بحيث لو توضأ أو حصل أن توضأ بالنجس لأمكن إزالة هذا الماء النجس بعدد من الآنية بعد ذلك. فهذه هي الرواية الثالثة في المسألة. الرواية الأولى والقول الأول قول الجمهور أنه يتيمم ويتركهما، والقول الثاني أو الوجه الثاني أنه يتحرى ويتوضأ بأيهما شاء، والرواية الثالثة أنه يتحرى فيما لو كان العدد كثيرا. طيب، قال وإن اشتبه طهور بطاهر توضأ من كل واحد منهما. طبعا هذا على القول بأن الماء ثلاثة أقسام كما هو معروف. أما على القول بأن الماء
قسمان فلا تنقضي حاجة المسألة، والمصنف جاري على التقسيم الثلاثي للمياه. وهنا قال في هذه المسألة اشتبه طهور بطاهر توضأ من كل واحد منهما. وهذا أيضا هذا القول يجري على ما رجحه المصنف أن الماء الطاهر الذي تكلمنا عنه قبل قليل، أن الماء الطاهر لا يجوز أن يتطهر به، وإلا لو كان يجوز له أن يتطهر بالماء الطاهر لقلنا له تطهر من هذا مرة من هذا مرة. فهذا القول وجه في المسألة. والقول الثاني أنه الماء إذا على القول بأن الماء الطاهر يجوز التطهر به، قال المصنف توضأ من كل واحد منهما. طيب، وهناك طبعا وجهان في المذهب، هل يأخذ من هذا غرفة ومن هذا غرفة، أو أنه يتوضأ من كل واحد وضوءا، والمسألة يسيرة يعني المؤدى واحد. طبعا الفرق بين هذه المسألة والتي قبلها معروف، هنا ما في إشكال لما قلنا له توضأ من هذا مرة ومن هذا مرة، ما في إشكال لأنه لو وقع على بدنه الطاهر لم يتنجس، وهناك منعناه من التطهر بالماءين لأنه يعني يقع في إشكال إذا تطهر بالنجس. نعم. وإن اشتبهت الثياب الطاهرة بالنجسة صلى في كل ثوب صلاة بعدد النجس وزاد صلاة. نعم، هذه المسألة وما إذا اشتبهت ثياب طاهرة بنجسة، المكلف عنده ثياب متعددة وقع في أحدها نجاسة، فهنا إذا استطاع له حالتان أو 3 حالات. الحالة الأولى أن يستطيع أن يحدد الثوب النجس وهذا لا إشكال فيه. الحالة الثانية أن يستطيع أن يعرف عدد الثياب النجسة، والصورة الثالثة ألا يستطيع أن يعرف عدد الثياب النجسة من الطاهرة. ومسألة المصنف قال صلى في كل ثوب بعدد النجس، مبنية على أن عدد النجس عند المكلف معروف. قال صلى في كل ثوب بعدد النجس وزاد صلاة. فمثلا لو أن عنده 3 ثياب مثلا، أحدها يعرف أن واحدا من ال3 نجس، فهذا هنا نقول له ماذا؟ نقول تأخذ ثوبين فتصلي في الثوب الأول ثم تصلي في الثوب الثاني صلاة، فيصبح صلى في ثوبين من 3 أثواب. لماذا؟ لأنه قلنا له يزيد على الثوب النجس، على عدد النجس يزيد ايش؟ صلاة واحدة. لماذا؟ لأنه سوف يتيقن بهذه الصلاة أنه صلى في ثوب طاهر. مثلا لو أن عنده 6 ثياب مثلا، منها 2 أو 3 ثياب يعرف أنها نجسة، وهنا نقول له تأخذ الثوب الأول وتصلي فيه صلاة، ثم الثوب الثاني وتصلي فيه صلاة، ثم الثوب الثالث وتصلي فيه صلاة، ثم تزيد في الثوب الرابع وتصلي صلاة تزيد على عدد النجس بصلاة واحدة، وتكون قد خرجت من العهدة. وهذا يعني هو المشهور عند العلماء أنه يصلي في كل ثوب ويزيد على عدد النجس الصلاة. وهناك قول لأبي ثور والمزني صاحب الشافعي قال لا يصلي في شيء منها، لأن يعني حكم بأنها كلها يعني قد يقع فيها شيء من الإشكال، وأنه لم يبني على الشيء المستيقن فيطلقها كلها ويعدل إلى غيرها. وهناك قول وهو وجه في المذهب قال أنه يتحرى إذا كانت الثياب كثيرة بحيث يشق عليه، أحيانا تكون الثياب مثلا كثيرة لا يستطيع أن يعني يصلي فيها صلوات متعددة، قالوا فإذا كثرت الثياب فإنه يتحرى حينئذ ويصلي في أحدها. وهناك القول الثالث قول لأبي حنيفة والشافعي وهو وجه عند الحنابلة واختاره شيخ الإسلام رحمه الله، قال أنه يتحرى في هذه الثياب سواء كانت الثياب قليلة أم كثيرة، ويعني هذا من باب التسهيل أو التيسير على المكلف كما في أدلة هذا القول. وهناك قول آخر أنه يصلي في ثوب واحد ولا يتحرى، وهو أيضا وجه في المذهب، لكن المصنف هنا جار على ما هو المشهور في المذهب أنه يصلي في كل ثوب صلاة أو في
ويزيد يصلي بعدد النجس ويزيد صلاة على عدد الثياب النجسة. الحالة الثانية إذا لم يعرف عدد الثياب النجسة، إذا لم يعرف عدد الثياب النجسة قالوا فإنه يصلي في جميع الثياب، يصلي في جميع الثياب، ويكون حينئذ قد تأكد أنه صلى في ثوب طاهر ولم يتطرق إلى الثياب النجسة. قال وإن كثرت الثياب وشق عليه فوجهان للعلماء، قول بأنه يتحرى، والوجه الثاني بأنه يعني يصلي أو لا يتحرى وإنما يصلي بعدد الثياب. ثم انتقل بعد ذلك المصنف رحمه الله إلى مسألة نجاسة الكلب والخنزير. نعم. يقول المصنف: وتغسل نجاسة الكلب والخنزير 7 إحداهن بالتراب ويجزم. الكلب أيها الإخوة بلغة العرب يطلق على أو يطلق بمعنيين، معنى عام ومعنى خاص. المعنى العام يطلق على جميع السباع، الكلاب، ولفظ الكلب يطلق في اللغة وفي الشريعة أيضا في بعض النصوص يطلق على السباع عموما، ويستدلون لذلك بأحاديث السيرة لما نزلت سورة تبت يدا أبي لهب وتب، وكانت رقية بنت النبي صلى الله عليه وسلم قد عقد عليها عتبة بن أبي لهب، فجاء إلى النبي عليه الصلاة والسلام وطلقها وسب النبي عليه الصلاة والسلام وآذاه، فقال عليه الصلاة والسلام: اللهم سلط عليه كلبا من كلابك. وهذه القصة أخرجها البيهقي في دلائل النبوة، وأبو نعيم أيضا في دلائل النبوة، وأخرجها الطبراني أيضا صححها الحاكم. فقال عليه الصلاة والسلام: اللهم سلط عليه كلبا من كلابك. قالوا فخرج إلى الشام في قافلة، فنزل في أرض فخرج عليهم راهب وقال إن هذه الأرض أرض مسبعة، فقام ويعني استنجد بقومه ومن معه في القافلة وقال: أخشى دعوة محمد، فهجم عليه الأسد في الليل من بينهم فأكله وقتله. فهنا لفظ الكلب دل الحديث على أنه يعني له معنى عام وقد يطلق على غير الكلب، والمعنى الخاص هو الحيوان المعروف كما تعلمون. وهنا الأحاديث أو المسائل التي تتحدث عن نجاسة الكلب وما يتعلق بها وغسلها كلها تدور حول المعنى الخاص على الصحيح من أقوال العلماء. طبعا هناك من يقول إنها تعم كل السباع، وجمهور العلماء أنها تختص بالكلب الحيوان المعروف. قال: وتغسل نجاسة الكلب والخنزير 7 إحداهن بالتراب. طبعا هنا عدة مسائل في مسألة الكلب. المسألة الأولى أن نجاسة الكلب والخنزير إما أن تكون على الأرض وإما أن تكون على غير الأرض، يعني إما أن تكون على التراب وإما أن تكون على غير التراب. وستأتي مسألة نجاسة الكلب والخنزير إذا كانت على الأرض أو على التراب. وهنا الكلام على مسألة نجاسة الكلب فيما لو بلغ في الإناء أو يعني وقع شيء من نجاسته أو قاذوراته على الأرض أو على الثوب أو على البدن أو نحو ذلك. فهذه المسألة وهي نجاسة الكلب والخنزير تكلم عنها العلماء في مسائل متعددة، أشهرها مسألة ويترتب عليها كثير من الفوائد: هل الكلب والخنزير نجاسته عينية أو نجاسته ليست بعينية؟ يعني هل الكلب نجس نجاسة عينية أو أن الأمر بالغسل من نجاسته أمر تعبدي وهي من أقوال العلماء. والقول الأول يعني عدد فيه بعض العلماء حوالي 4 أقوال، والقول الأول وهو قول الجمهور أن نجاسة الكلب والخنزير أنها نجاسة عينية، فلعابه وجميع أجزائه وشعره وكل شيء فيه يعتبر نجسا، وهو قول الشافعي والإمام أحمد في رواية وهي الصحيحة في المذهب. والقول الثاني وهو قول أبي حنيفة أن نجاستهما في لعابهما فقط، فقالوا النجاسة تقع في فضلة أو في سؤر الكلب، يعني في فضلة شربه،
فهو الذي نحكم بنجاسته، وما سوى ذلك فغير نجس. القول الثالث أنه نجس جميع الأجزاء إلا الشعر، أنه نجس جميع الأجزاء إلا الشعر، وهو رواية عن الإمام أحمد واختارها شيخ الإسلام رحمه الله. القول الرابع أنهما طاهران كذلك سواء جلدهما أو شعرهما أو جميع أجزائهما، والأمر بالغسل من لعابهما أو من ولوغهما هو أمر تعبدي غير معقول المعنى، وهو قول الإمام مالك والأوزاعي وداود الظاهري. الجمهور طبعا يستدلون بأحاديث الغسل أو الأمر بالغسل من ولوغ الكلب، القول الأول وهو الذي يقول بنجاسته العينية، يستدلون بأحاديث الصحيحين والأحاديث المشهورة التي تأمر بالغسل من ولوغ الكلب، كما في حديث الصحيحين إذا ولغ الكلب في إناء أحدكم فليغسله 7، أو قوله عليه الصلاة والسلام فليغسله 7 مرات، أو فليغسله وليلقه، أو واعثروه الثالثة بالتراب، كلها قالوا تدل على أن الكلب نجس، وكل شيء يتولد منه فإنه نجس قياسا على لعابه أو على سؤره. القول الثاني الذي يقول إن نجاسة في اللعاب يستدلون بنص الحديث أن النبي عليه الصلاة والسلام أمر بالغسل من ولوغ الكلب، والولوغ إنما يكون باللسان أو باللعاب ويتعلق بها. القول الثالث قالوا نجاسة الأجزاء يعني أنه نجس الأجزاء إلى الشعر، فإن شعرهما طاهر، وهو ما اختاره شيخ الإسلام، قالوا بأن الشعر في حكم منفصل عن الحيوان. القول الرابع استدلوا بالآية، القول الرابع الذي يقول إن نجاسته أو أنه ليس بنجس، قالوا استدلوا بقوله تعالى فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه، فقالوا الله تعالى في هذه الآية وفي غيرها من أحكام الصيد لم يأمر بغسل المصيد، لم يأمر بغسل المصيد إذا افترسه أو وقع عليه الكلب أو غيره، فدل على أنه ليس بنجس. ويستدلون أيضا بحديث أبي سعيد الخدري عند ابن ماجه أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن الحياض التي بين مكة والمدينة وما ينوبها من السباع والكلاب والحمير وغيرها، فقال لها ما حملته قرونها ولنا ما غبر منها طهور. يعني يستدلون قالوا بأن النبي عليه الصلاة والسلام حكم هنا بطهارة هذه المياه مع ما ينوبها من الكلاب، فدل على أنها ليست بنجسة. والجمهور يجيبون على هذا بأن النص إنما ورد في المياه الكثيرة التي لا تتأثر بمثل هذه الأشياء القليلة، وحملوه على المراد به الماء الكثير. وحملوا الآية التي استدل بها الجمهور، أجابوا عن استدلالهم بالآية، قالوا أن هذا يعني مما يشق على المكلف أن يؤمر بغسل جميع ما وقع عليه، يعني افتراس الكلب أو نحو ذلك، فقالوا هذا مما عفي عنه للضرورة أو للمشقة. وقالوا أيضا لا تعارض بين الآية والحديث، فإن الآية وردت في الأكل والحديث ورد في الغسل من الولوغ ومن النجاسة. طيب المسألة أشهد أن محمدا رسول
طيب هذه النجاسة وهي مسألة الخنزير، هنا المصنف قال وإن اشتبهت، قال ماذا؟ قال وتغسل نجاسة الكلب والخنزير، فعطف الخنزير على الكلب. وهذه مسألة، هل الخنزير يأخذ حكم الكلب أم أن الحكم يقتصر على مورد النص وهو الكلب؟ والمسألة محل خلاف بين العلماء، والقول الأول أنه يأخذ حكم نجاسة الكلب فيغسل 7، أو على الخلاف الآتي كما تغسل نجاسة الكلب، وهو الصحيح من مذهب الحنابلة، وروي عن الإمام الشافعي. قالوا لأن الخنزير أعظم شرا وقذارة من الكلب، وبالتالي يلحق بالكلب، والنص إنما ورد في الكلب لأنه هو الذي كان معتادا عند العرب، وهو الذي كان موجودا في بيئتهم، والخنزير يأخذ حكمه لأنه أشد قذارة منه. القول الثاني وهو قول جمهور العلماء أنه لا يأخذ حكم نجاسة الكلب، وأن نجاسة الخنزير تغسل وتعامل معاملة سائر النجاسات كما سوف يأتي معنا في المسألة الثانية. هذا هو يعني لعله الأقرب، لأنه يقتصر على مورد النص، وإلحاقه بالكلب لو قياس مع الفارق، لأن الكلب يعني قد يكون فيه شيء من القذارة أو المادة التي لا توجد في الخنزير، وبالتالي لا نقيسه على الكلب، وهو قول الجمهور. المسألة الثالثة وهي عدد الغسلات في نجاسة الكلب، هل هي 7 أم 8، أم أنه ليس هناك عدد محدد؟ والمسألة يعني محل خلاف، مسألة مشهورة، وقول الشافعي والإمام أحمد في أصح الروايتين وقال بها جمع من الصحابة أنه يجب غسلها 7، أنه يجب غسلها 7 إحداهن بالتراب. والقول الثاني أنه يجب غسلها 8 غسلات، وهو أيضا رواية عن الإمام أحمد رحمه الله. والقول الثالث أنه لا يجب العدد، وإنما يغسلها حتى يغلب على ظنه ذهاب النجاسة. طبعا كل قول يستدل بحديث، فالقول الأول الذي قال بالتسبيع تسبيع الغسل يستدل بحديث الصحيحين أنه قال عليه الصلاة والسلام فليغسله 7، هذا في الصحيحين. والقول الثاني يستدل الذي قال 8 غسلات يستدل أيضا بحديث مسلم فليغسله 7 وعفروه 8 بالتراب، عفروه 8 بالتراب، فقالوا 8 غسلات. والقول الثالث يستدل بأنه ورد في بعض الروايات 3، ورد 7 وورد 5 غسلات. قالوا فما دامت هذه الروايات كلها وردت فلعل المقصود من هذه الروايات يعني أن يغلب على الظن أنه قد ذهبت هذه النجاسة وليس المراد العدد بعينه. والأقرب هو يعني ترجيح حديث الصحيحين وحديث مسلم، لكن عندي حديث الصحيحين وعندي حديث مسلم كيف نرجح بينها؟ الذين قالوا بحديث الصحيحين أنه 7 غسلات فقط أجابوا عن حديث مسلم، قالوا أن قوله عفروه 8 بالتراب أن المقصود بالثامنة هنا الثامنة من حيث الوجود لا من حيث العدد، يعني أنه لو وقع في إحدى الغسلات ال7 غسلة بالتراب فكأنها غسلة مستقلة، لأن جنس التراب غير جنس الماء. وبهذا قالوا نجمع بين الحديثين، لأن قوله عفروه 8 بالتراب يعني عفروه في إحدى الغسلات بالتراب، ولكن النص عدها غسلة مستقلة، عدها غسلة مستقلة. هذه المسألة الثالثة. المسألة الرابعة، طيب لو جعل مكان التراب شيئا من المنظفات التي تزيل النجاسة وتذهبها، هل تأخذ حكم التراب؟ هل تجزي عن التراب؟ مسألة خلافية، والمذهب واختاره شيخ الإسلام رحمه الله في شرح العمدة أنه يجزي عن التراب، والوجه الثاني أنه لا يجزي. طبعا هذه المسألة كما تعلمون هي محل بحث لدى كثير من هيئات الإعجاز العلمي، لماذا أمر النبي عليه الصلاة والسلام بالغسل بالتراب وبغسلها بالتراب؟ وهناك بعض التحاليل التي تقول أن لعاب الكلب فيه
بعض البكتيريا التي لا يقضي عليها إلا التراب، وهي لا زالت محل بحث ونظر في كثير من هيئات الإعجاز العلمي، ولو ثبتت لكانت إعجازا من علامات نبوته صلى الله عليه وسلم. المسألة الخامسة: هل يفرق بين صيد الكلب أو بين كلب الصيد أو الماشية أو الحرث وغيره، أم أن الحكم عام في جميع الكلاب؟ قولان يوجهان لبعض العلماء. بعض العلماء يستثني كلب الصيد ويقيسه على الهر، لأن الهر ورد فيه نص أنه يعفى عن سوره، وقال عليه الصلاة والسلام: إنها من الطوافين عليكم والطوافات. قالوا فيستثنى كلب الصيد قياسا على الهر. والقول الآخر وهو قول الجمهور أن الحكم عام في جميع الكلاب ولا يستثنى من ذلك شيء. هذا خلاصة الكلام حول ما يتعلق بمسألة الغسل من نجاسة الكلب والخنزير، ويبقى بعد ذلك الكلام حول قول المصنف: ويجزئ في سائر النجاسات 3 منقية، ولعلنا نرجعها إن شاء الله إلى الدرس القادم. وإذا كان في سؤال واستفسار لمس الكلب يا شيخ، لمس الكلب لبس هذا ينطبق أو يندرج تحت المسألة التي ذكرنا: هل نجاسته عينية أو ليست بعينية؟ فإن قلنا أن نجاسته عينية فتكون قد لمست شيئا نجسا، وبالتالي يلزمك الغسل من هذه النجاسة. وإن قلنا أن نجاسته ليست عينية وأنه طاهر أجزاء كما هو مذهب مالك وغيره، فهو في هذه الحالة لا حرج من نفسه. بالنسبة لتمثيل قول المصنف في الثياب الطاهرة المشتبهة بالنجس: صلى في كل ثوب صلاة بعدد النجس. نعم. وزاد صلاة أو التوضيح وزاد صلاة. مثلا عندك 5 ثياب، أنت تعرف أن في ثوبين من هذه الثياب نجس، كيف تصلي حتى نحكم أنك صليت يقينا في ثوب طاهر؟ فهنا قال العلماء: لو صليت ثوبين ربما تكون صليت بثوبين قد تكون صليت في النجس، لكن لو صليت ثوبين وصليت بالثوب الثالث ستكون صليت بواحد ثوب طاهر. واضح؟ سؤال آخر إن شاء الله يبارك. بالنسبة للاستدلال طيب تفضل شيخ. قول من استبقى طهور توضأ بكل واحد منهما. نعم. ذكر قول واحد، أما في أن يستبقى طهور بالنجس ذكر 3 أقوال منها إلى التحرى. أنه قال إنه كان التحرى أولى في أن الله طهور من لا هو حتى هو في تحري من باب أولى أنه تحرى فيما لو كان طاهر بطهور، لأنه لو تحرى كان الأمر أخف. وهو أيضا وجه ربما ذات نشير إليه أنه يتحرى قبل أنه يتحرى بين الطهور والطاهر، فالأمر مسألة الطهور والطاهر مثل ما ذكرنا أخف. بالنسبة للتراب بخاصية الرسول صلى الله عليه وسلم لا يمكن إيجاد هذه العادة إلا بالتراب. مثلا قصة العلة مثلا هذه المنظفات إذا كانت تعمل عمل التراب، هنا نركز على العلة أنها زاد هذا الذي اختاره شيخ الإسلام على القول بأنه أن المنظفات كالصابون والمنظفات وغيرها تقوم مقام التراب، وما اختاره. لكن هنا نرجع إلى مسألة التي ذكرنا، وهو: هل صحيح أن التراب فيه خاصية لقتل البكتيريا التي في لعاب الكلب؟ هل ثبتت هذه القضية؟ إن ثبتت يقولنا يلتزم بالنص، وإن لم تثبت وقلنا الغرض من إضافة التراب أنه في القديم لم يكن عندهم مثل المنظفات الموجودة الآن. كان التراب يعتبر مثابة الصابون الآن، أحسن صابون كان في القديم، ولذلك كانوا بما أن نجاسة الكلب مغلظة فأمر فيها النبي عليه الصلاة والسلام بالتطهير بالتراب.
يعني مسألة الترجيح في الغالب، يعني لو ظهر لي مثلا وجاهة قول نشير إليه، لكن إذا كانت الأقوال مسألة تعدد الأوجه وكلها أدلتها متقاربة والأثر يعني المترتب عليه قد لا يختلف من قول إلى آخر، وهنا يعني نكتفي بتعداد الأقوال من باب التفضل يعني. ممكن إنسان يتعبد بآيات منه ولا؟ يعني لو رأيت مثلا في قول ضعيف مثلا نشير إلى أن القول هذا ضعيف، ولذلك في كثير من المسائل ذكرت ردود الجمهور عليها التي الأقوال أدلتها ضعيفة، مثلا مثل الذي يحكم بنجاسة الماء الذي مستعمل، يحكم بنجاسة الماء المستعمل. هذه قضية خطيرة يعني، لو أن كل من توضأ بماء وتساقط من يده وحكمنا بنجاسته إلى الماء هذا إذا مس ثوب المكلف حكمنا أنه ثوب نجس ويلزمه غسل الثوب، فهنا نجب على هذا القول ونرجح في مثل هذه المسألة. يا شيخ الماء الطاهر والطهر لو خلطه في إشكال على القول الآخر الذي يقول بأن الطاهر غير الطاهر. ذكرنا خلاف الماء الطاهر الذي لم يزل اسمه بالكلية ويسمى ماء مضاف كماء الورد أو ماء الزعفران أو ماء الخل ونحو ذلك. فهناك قولان، القول الأول أنه يجوز التطهر به بالماء الطاهر، واضح؟ والقول الثاني أنه لا يجوز التطهر بالماء الطاهر ولا بد أن يكون الماء طهورا، لم يخالطه شيء لا من الطاهر ولا من النجس. فلو خلطت الماء الطاهر على هذا القول أصبح يعني مسألة مشكلة. والمصنف هنا يسير على القول بأن الطاهر غير مطهر، غير ايش؟ مطهر، فلذلك هو يريد ويفرع مسائله بناء على هذا الأصل. واضح شيخ؟ شيخ في القول الذي يقول يجب غسلها 7 الثامنة تدخل في السابعة، كيف؟ هل في شاهد لغوي أن الثامنة تدخل في السابعة؟ وهذا قول الجمهور أن قول النبي عليه الصلاة والسلام عفروه الثامنة بالتراب ليست من ناحية أنها غسلة ثامنة، وإنما هي غسلة من ضمن الغسلات، لكنها لما كانت بجنس غير الماء كان النبي عليه الصلاة والسلام أفردها بمسمى أو بغسلة مستقلة. طبعا هذا قد يكون من التكلف، لكنه يريد أن يجمع، وقع في إشكال عند حديث الصحيحين وعند حديث مسلم، فكيف أوفق بينهما؟ فهذا وجه للجمع بين الحديثين. الشيخ قول الله يبارك وأن يخالطه ما يوافق الماء في صفتين. في صفتين. كيف الصفتين؟ صفتين الطهارة والطهورية. الطهارة والطهورية. الطهارة والطهورية، نعم. أدري لا كلب الغنم والحراس كلب ايش؟ الغنم والحراس هو اللي تكلمنا عنه. هل يعفى عنه مثل ما يعفى عن الجهل أو كم؟ أو أن الحكم عام في جميع الكلاب، والجمهور على أن الحكم عام، وهناك وجه على أنه يستثنى كلب الصيد بالذات بما أنه يعني يكثر أو تعم به البلوى. باقي سؤال؟ الأخ خلع درسه وما زال ينزل ووضع حكمه في هذا المكان، هل يصلي بها؟ ما يضر. كان الصحابة تكون البثور